الموضوع بدأ معايا من وانا صغير ان انت لازم تكون محترم، يعني اتربيت على مبادئ كتير قوي، من اهمها ان انت لازم تكون محترم ولازم تكون كويس قدام الناس. ليه؟ عشان كل ما انت بقيت كويس وكل ما انت بقيت محترم كل ما فرص الحياة اتفتحت لك، كل ما الناس شافتك ان انت مكسب ليهم، كل ما العلاقات بدأت تجي لك، كل ما الشغل بدأ يجي لك. ليه؟ عشان انت شخص كويس وشخص محترم. كنت من وانا صغير كده كان ابويا يعني ياخدني في مكان فيه اصحابه فيقول لهم ابني ده في ازهر وابني حافظ القرآن، كانوا يفرحوا بيا ويسقفوا لي واللي هو ما شاء الله ويسمعوا لي قرآن كمان، وتبص تروح تلاقيهم بيقولوا قد ايه ان انا محترم وقد ايه ان ابويا يا بخته بيا. مين فاهمين الشعور ده؟ فانا اتربيت على المبادئ دي، والمبادئ دي كبرت معايا، اللي هو انت كل ما انت زدت احترام وكل ما انت زدت جمال وحد تعاملك كويس مع الناس، كل ما الناس هتعاملك حلو، كل ما الناس هتحكم عليك انك انت كويس، كل ما الفرص هتتفتح لك. طبعا انا كبرت ولقيت الحياه غير كده خالص، وان الناس اساسا بتحكم بحكمين مش حكم واحد، وان الناس اصلا ما عندهاش مبدا. طبعا احنا هنتكلم وهنتخانق مع بعضينا كده، بس انا الفيديو ده عامله لله. الفيديو ده انا مش من نيتي اي حاجه منه غير ان هو معمول لله، والقناه دي كلها معموله لكده. بشكل عام ممكن نقطع بعض في الكومنتات عادي، بس ايه نتناقش كده بهدوء، وعايزك تفهمني وتسمعني للاخر. من ضمن الامثله اللي انا هحكيها، انا هحكي حاجات حقيقيه شفتها، مش حاجات انا فعلا شفتها قدام عينيا، عشان خاطر تفهم انا بتكلم في ايه او قصدي ايه. لان الناس ما عندهاش مبدا، وان الناس اصلا ممكن تحكم عليك بحكمين. الناس ما عندهاش مبدا، ممكن تحكم عليك بحكمين. من ضمن الامثله اللي انا شفتها، في بنوته في شارعنا جميله، في اتنين سرسجيه انا اعرفهم. الاتنين السرسجيه دول هم الاتنين بيشربوا حشيش، الاتنين بيشربوا كل انواع المخدرات، من ضمن العيال الضايعه الصايعه اللي شكلها مش حلو، بس اللي هم ايه يعني في حنه يقعدوا يشربوا فيها حشيش ويرقصوا ومش عارف ايه، والناس كلها كده عارفه ان العيلين دول اشكال زباله. اتقدموا بقى الواحده اللي جميله اللي في حارتنا. اول واحد اتقدم لها ابوها رفضه، ويعني واتخانق معاه خناقات كتير. كان بشكل عام كده لما بيعاكس البنت ابوها بيزعله، طب وانت رفضته ليه؟ طب ما هو عايزها وريدها. قال لك لا ده بيشرب حشيش وضايع، ويعني ايه ما ينفعناش حد شمام زي كده. التاني الشمام لما تقدم لها، الشمام التاني بقى لما تقدم لها وافق. ليه؟ عشان ابوه كان عنده سلسله يعني ايه محلات جزاره، والواد معاه عربيه، وتقريبا كده الواد ده اصيع. يعني الواد التاني اللي هو عنده فرص في الحياه ان هو يكون اصيع، وحواراته مع البنات كتيره جدا، والشارع كله عارف ان قد ايه الواد ده ضرر اصلا، وعيل من اللي بيأذي البنات وبيأذيهم بصورهم وحاجات زي كده. بس ابوها وافق عليها ليه؟ لانه عنده سلسله. ساعتها قاعد يقول لك ربنا يهديه، يعني فاهم اللي هو هيهديه بعد الجواز. يا حاج طب انت ليه هتجوزها لده؟ طب ما التاني برضه نفس النظام. الناس ما عندهاش مبدا، الناس بتحكم بحكمين. برضه هحكي لكم حاجه كده ليها علاقه برضه بصاحبي. يعني عندي واحد صاحبي كده انا اعرفه، كان مرتبط ببنت. البنت دي حرفيا هو بتتمنى له الرضا يرضى، اللي هو طب تعالي لي البيت، تعالى اخطبني، طب يا ابني اشتغل، طب يا ابني انا خليت ابويا يحبك من غير ما انت حتى تتقدم له ولا حتى تكلمه فون، ده انا قعدت طول الوقت اقنع اهلي بيك، كانوا طول الوقت بتسهل له كل حاجه، واللي هو بتقول له انا مش عايزه منك ذهب، انا مش عايزه منك اي حاجه، انا عايزاك بس تيجي تتقدم. هو كان كل اللي عليه يقول لها ايه؟ يقول لها انا هخلص الكليه بتاعتي وبعدين اسافر، ومش هينفع اخطب غير لما ارجع من السفر، يعني لازم اسافر واجهز نفسي وارجع من السفر. بشكل ما اتعرف على واحده تانية وتلكك لدي وسابها، زي اي راجل كده بشكل عام مش لطيف، اتلكك ليها وسابها ونفض لها. وبعد كده البنت الجديده دي حرفيا عشان احلى منها بكتير ممشيها على العجين ما يلخبطوش، وبيتقدم لها وبيشتغل عشانها بدل الشغلانه شغلانتين قبل ما يسافر وهو في الكليه. اصلا اكتر من سنه قعد يسقط في الكليه عشان خاطر هو بيشتغل عمال يجمع فلوس الذهب وفلوس حاجه، وهي مطلعه عينه وبتعرف يعني عارف اللي هو ايه، اذى نفسي شديد. الشخص ده قريب مني والشخص ده انا اعرفه، يعني فاهم الشخص ده انا عشت معاه، بس هو ليه عمل كده؟ الناس تحكم بحكمين اهو. يعني الناس كان عنده مبدا ان هو ما يعملش كده غير لما يسافر، بس لما قابل دي غير مبداه خالص. غير مبداه ليه؟ عشان خاطر هي حلوه، عشان خاطر هي احلى، عشان خاطر هي جميله جدا. المثال الثالث بقى اللي انا حابب احكيه، اللي انا بشوفه دايما طول الوقت، اللي هو في بنت بترفض تخرج مع ولد، ترفض تكلم ولد، لما حتى يحاول يتقدم لها او يحاول يتعرف عليها بطريقه محترمه، هي تفضل طول الوقت كده حاطه له حدود كده يمشي عليها على الشعره، ولازم تكلم ابويا، ولازم مش عارف تعمل ايه، وهخش البيت من بابه، وحتى مش هكلمك، حتى مش هديك رقمي. في نفس الوقت البنت دي بتيجي عند ولد تاني تبعت له صور ليها مش كويسه، في نفس الوقت تخرج مع الولد ده، في الوقت ده تعمل مع الولد ده حاجات في العربيه مش تمام. يعني انا شفت البنات دي قدام عيني، شفت الحاجات دي كلها، الحاجات دي انا عشتها. في ولد معين بيحب بنت معينه، عنده استعداد يعمل اي حاجه عشان يكلمها، هي بترفض خالص، تقول له لا لازم تيجي البيت من بابه. في نفس الوقت البنت دي اللي هي عندها المبدا ده بتغير المبدا تماما عند واحد تاني عنده مواصفات تانية بتغير المبدا ده. فبشكل عام الناس ما عندهاش مبدا، الناس بتحكم عليك بحكمين. ده اللي انا ده اللي كان نفسي ابويا يعلموني، ان الناس اصلا هتحكم عليها بحكمين. انت لما تكون داخل شغلانه بلبس معين، بشكل معين، بهيئه معينه، هتتقبل وتاخد سعر، غير لما تبقى داخل بشكل تاني وبمنظر تاني وبهيئه تانية. الناس بتحكم عليك بحكمين طول الوقت. ليه الناس دي عملت كده؟ الناس دي عملت كده لان الاشخاص التانية اللي هم غيروا المبادئ علشانهم، الاشخاص دي بتتطور،
الاشخاص دي متحسنه. القصه الاولانيه اللي انا حكيتها لك اللي هي حرفيا عايشه معانا في شارعنا دي، اللي هو معلش راحت ليه لابن الجزار اللي عنده كذا محل جزاره، عشان خاطر هو معاه فلوس، عشان خاطر هو معاه الناس عشان خاطر هو معاه فلوس، عشان خاطر هو متطور. ابوها غير المبدا اللي هو خلاص جوزها له ربنا يهديه. انما التاني لا، التاني مش ربنا مش هيهديه، لا ما ينفعش. فالناس عندها استعداد تحكم عليك كذا حكم مختلف بناء على مواصفاتك. البنت اللي هي بترفض حتى ترد على ولد وتديله مثلا رقم ابوها وكلم بابا، اللي في نفس الوقت بتبعت صور مش كويسه لواحد تاني. هي ليه بعت صور مش كويسه لواحد تاني؟ لان التاني ده عنده عضلات، التاني ده معاه عربيه، التاني ده شكله حلو قوي، التاني ده اصحابها البنات بتتكلم عليه ونفسهم يقربوا منه. فاهم انا بتكلم؟ فالناس بتحكم عليك بحكمين. الناس عندها استعداد علشان خاطر انت عندك مميزات وصفات معينه ان هم يلبوا لك احتياجاتك اللي انت عايزها. ده اللي انا كبرت اكتشفته. الاحترام لوحده مش كفايه، الحب لوحده يا باشا ملوش اي ثلاثه لازمه. يعني ايه؟ طب ازاي هادي هخليها تحبني؟ من ضمن الاسئله اللي بتجيلي كتير طول الوقت بفضل اقول لك الحب مش بالحاجات اللي انت تعملها للشخص، لان انت ممكن تعمل له كل حاجه في الاخر هو يحكم عليك حكم ان هو مش عايزك، وتلاقيه بيعمل حاجات اكتر بكتير لحد ما تقدملوش اي حاجه. الحب بالحاجات اللي انت تعملها لنفسك. ركز معايا ركز معايا في الكلمتين دول. الحب بالحاجات اللي انت تعملها لنفسك. ايه الحاجات اللي انت هتعملها لنفسك؟ ايه التطويرات اللي انت هتطورها لنفسك تجبر الناس ان هي تحبك وتجبر الناس ان هي تلبي لك احتياجاتك اللي انت عايزها غصب عنهم؟ ده اللي انا اتعلمته. هل بقى لما تحبه بقى وتعامله كويس وتبقى كويس وتبقى الدنيا بتاعته تمام هيحبك بقى ويرد لك نفس الشعور ويعمل لك كل اللي انت عايزه ويلبي لك احتياجاتك؟ لا خالص، بالعكس. ده بص، ده هياخدك كده كانك حاجه مضمونه، هياخدك هيسلخك حرفيا. لازم تطور من نفسك. لما تطور من نفسك وتعامله حلو هيتعامل معاك حلو. طبعا انا بستثني من كلامي اي حد بيتقي الله. اي بنت واي ولد بيتقوا الله دول بره كلامي خالص. الناس اللي بتتقي الله دي في حته تانية. فبشكل عام انا مش عايز اطول الحلقه دي، بس انا زي ما بقول لك كده الناس بتحكم بحكمين. الناس ما عندهاش مبدا، الناس عندها استعداد زي ما حكمت عليك ان انت وحش يجي برضو نفس الناس دي تحكم عليك ان انت حلو لما تتوافر فيك صفات معينه. لما يبقى عندك صفات معينه يحكموا نفس الحكم اللي حكموه عليك وحش هيحكموا عليك ان انت حلو ومقبول. فانا زي ما بقول لك كده الناس اللي بترفض تعمل معاك حاجات معينه انت عايزها بتقبل ان هي تعملها مع ناس تانية، بس عشان عندهم صفات معينه تانية، عندهم حاجات تانية هم عايزينها ومحتاجينها وموجوده فيهم. مثلا من الفيديو ده ان انا عايزك تعرف ان الناس بتحكم بحكمين وطول الوقت بتاعها تحكم بحكمين. فانا عايزك تتقي الله وفي نفس الوقت تتطور التطور اللي يجبر الناس ان هي تعمل لك الاحتياج اللي انت عايزه. اي احتياج انت عايزه حلال تعمله لك، لازم تتطور. طيب هتطور ازاي؟ انا ممكن اقول لك سر بسيط الحلقه دي، وبعد كده الحلقات الجايه هنتكلم في حاجات كتير لها علاقه بالنقطه دي. انك انت لازم تركز على ايه اللي ليك سيطره عليه وايه اللي مالكش سيطره عليه، واللي ليك سيطره عليه ده تظبطه. يعني ايه يا عم هادي؟ يعني انت مالكش سيطره على انك انت تخلي حد ما بيحبكش انه يحبك. فانت ما تفضلش طول الوقت كده ماسك في البنت اللي انت بتحبها وهي مش عايزاك، او هي كرفالك، او حاطلك مثلا حطاك مع وسط 500 شخص وانت عمال بتتحدى بقى وسطيهم، حطاك في فريند زون، حطاك انت مش تقدر تخلي حد ما بيحبكش انه يحبك، بس تقدر ليك سيطرة على جسمك، ليك سيطرة على دماغك، ليك سيطرة على حياتك، ليك سيطرة على شغلك، ليك سيطرة على انك انت كل يوم بتصحى حاطط حاجات معينة عايز تنفذها، حاطط ان انت عايز تسافر بره، حاطط ان انت عايز تشتغل هنا، حاطط ان انت عايز تتعلم حاجة جديدة فتظبطها. فركز على ايه اللي ليك سيطرة عليه واشتغل عليه، واللي مالكش سيطرة عليه نفض له لحد ما هنخطئ. بص، لحد ما اعمل فيديوهات معينة اقول لك ازاي تنفض له بجد، ازاي تريح دماغك منه، ازاي ترمي الحاجات دي ورا ظهرك. فده سر بسيط كده الحلقة دي، اللي هو ركز على اللي ليك سيطرة عليه وابتدي ظبطه. جسمك، شكلك، لبسك، فلوسك، كل الحاجات دي انت ليك سيطرة عليها. فحاول تركز على الحاجات دي، وحرفيا انت مع الوقت كل حد ما بيحبكش اول لما تقابله هيتجبره انه يحبك، حتى لو كان في علاقة مع مين. ده للأسف ده أرض الواقع، إلا لو كان بيتقي الله. يعني إلا لو كان بيتقي الله. وهل في زماننا ده في ناس بتتقي الله؟ احنا في زمن القابض على دينه كالقابض على الجمر من النار. فاللي هو احنا بنتكلم في ايه؟ احنا بنتكلم في ايه بجد والله العظيم؟ يعني انت مش هتلاقي، يعني انا اقول لك 99% من الناس ما بتتقيش الله.